السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعين الاعزاء، مرحبا بكم في قناتكم طبخ وحلويات الهام ام يزن. بما اننا في فصل الصيف والحراره تبارك الله مفرطه، بغيت نشارك معكم اليوم مركز البرتقال اللي كيجي اكثر من رائع ولذيذ بزاف واقتصادي وصحي في نفس الوقت. يعني نستعملوه في العصائر، نستعملوه في لي كلاص، نستعملوه في بزاف ديال الحوايج وبزاف الانواع ديال العصائر. شوفوا معايا كيف كيجي عاقد، تيجي بحال السيرو ثقيل. كنحتفظوا به في المجمد، يعني كناخذوا منه معلقه او جوج ونستعملوه في اي نوع ديال العصائر اللي بغينا. وهنايا عندي دوك القشور اللي كنت عصرت منه، هذا ديال البرتقال وهذا ديال الحامض، لحقاش صايبت مركز الحامض. يعني القشور ما تنرميهمش، ما تنضيع والو، تنعصرهم مزيان وتيوليو بحال هكذا ونديرهم في علبه في المجمد ونحتفظ بهم فيما نبغي نصايب شي حاجه نسم بها، كنجبدهم كنستعملهم. يعني دابا تبارك الله الليمون موجود، الحامض موجود وثمنهم رخيص، يعني الواحد يستغلهم مزيان ويدير منهم بزاف ديال الوصفات. نيت في نفس هذا الفيديو هذا غادي نحضر معكم المربى ديال الحامض، حتى هو تيجي لذيذ بزاف، ما تشبعوش منه البنات، احسن بكثير من اللي كيتباع اللي في الزنقه ومواد حافظه، وراكم عارفين بزاف ديال الحوايج. يعني كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على طريقه تحضير الوصفات ديال اليوم. نتمنى لكم فرجه ممتعه والسلام ختام. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي درتوا البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. كي درتوا مع هذا الجو هذا، ما عرفناه صهد، ما عرفناه برد، ما بغى يثبت على حتى شي جو. اليوم ان شاء الله البنات غادي بما انه دابا الصيف راه قريب يدخل او راه دخل، غادي نحضر معكم المركز ديال البرتقال. انا عندي هنايا البرتقال، كميه البرتقال، وعندي هنايا الحامض. غادي نشارك معكم المربى ديال الحامض، يعني لا سيترونه انا ديجا حاطاها لكم في القناه، كتجي زوينه ورائعه، راني صايبتها دابا غير ما بغيتش نصورها لكم عاوتاني. دابا غادي نبدا نصايب المركز ديال البرتقال، هو الاول نبدا بهذه الوصفه هذه. اذا اول حاجه البنات هانتوما البرتقال بطبيعه الحال يكون هكذايا، يكون فيه الماء يعني مزيان باش منين نعصروه نلقاو فيه العصير. اذا اول حاجه غادي نديرها باش ما نطولش عليكم في الفيديو، انا موجده هنايا العده ديال العمل. غادي نحك القشره، غير هاد القشره البرتقاليه، ما توصلوش ديك البيضه لحقاش فيها المروره ما غاديش تجي زوينه. غادي نحك البرتقال ديالي ونحتفظ بالقشره على جانب ونعصرو كامل ونرجع لكم ان شاء الله. هانتوما البنات، هنا هذاك البرتقال هنا حكيت هنايا القشور والعصير، ها هو عندي هنايا 250 غرام ديال السكر سنيده غادي نديرها ونحاول نخلطها مع هاد القشور هادو. بغيتو تزيدوا شويه ديال السكر زيدوا على حسب الذوق ديالكم، يعني بغيتو ديروا 300 غرام او 350 تيبقى لكم الاختيار. اذا هانتوما البنات انا خلطت هذاك القشور ديال البرتقال مع السكر اللي درت هنايا صافي. دابا غادي نزيد عليه العصير، بسم الله. صافي البنات غادي نخلط دابا كلشي باش ينسجموا، وغادي نغطيه ونخليه على جنب. مره نبقى نحركو، مره نبقى نحركو حتى تنشوف هذا العصير ديال البرتقال تيولي ثقيل شويه بحال شكل السيرو. وبالنسبه لي قلت لكم الحامض حتى هو درته بنفس الطريقه. هانتوما شوفوا راه تيهبط السكر لتحت للقاع، هانتوما حيت قبيله ما حركتوش شوفوا كيهبط السكر. يعني خاصكم مره تبقاو دوزوا يديكم هكا تحركوه باش هذاك السكر سنيده كيذوب وكيتقلنا العصير تيولي على شكل السيرو. صافي البنات دابا انا غادي نغطيهم، هاد العلب هادو نغطيهم ونخليهم هنايا حدايا على جنب او ندخلوهم للثلاجه ونخليهم حتى الغدا ان شاء الله في الصباح. دابا انا درتهم بالليل حتى الصباح ان شاء الله عاد نرجع معكم باش نكمل المركز ديال البرتقال. السلام عليكم البنات. هانتوما من بعد موجد ليا المركز ديال البرتقال،
شوفوا كيفاش كيجي. نحيد هاد المعلقه. هانتوما ها هو السكر كله داب، وشوفوا كيفاش تيولي عاقد هاد العصير، ما تيبقاش خفيف كيف ما درناه في الاول. والمركز ديال الحامض حتى هو نفس الطريقه. دابا غادي هنا جبت هنايا واحد الصفايه ودرت فيها زيت ديال حياتي ولا فاطمه نقيه اللي كان عندكم. بسم الله. وغادي نبدا نصفي نهز بحال هكذايا، ونحاول انني نصفيه باش يهبط غير هذاك السيرو فقط. والقشور هادو بطبيعه الحال ما غاديش نرميهم، غادي نستعملهم. انا غادي نخلط هادو ديال البرتقال مع هاد الحامض ونجمعهم في علبه ونديرهم في المجمد. فاش نبغي نصايب الكيك ولا نصايب اي حاجه نبغي نسم بها نستعملهم، راه كيجيو زوينين. اذا انا غادي نكمل بحال هكذا، غادي نصفي هاد الكميه كامله اللي عندي ونرجع لكم ان شاء الله. Geç bir defeli dönme geri, o sevdiğin o da sen. Unudaram seni ömürlük, düşmezsen ya da sen. Geç bir defeli dönme geri, o sevdiğin o da sen. Unudaram seni ömürlük, düşmezsen ya da sen. Seni koydum vicdanın ile, baş başa gittim ben. Gedişim hiç gelmedi senin üçün, hoşa gittim ben. صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا البنات؟ مزيانين بخير البنات؟ هانتوما انا غادي نحضر دابا الكونفيتور ديال الحامض. عندي هذوك 4 ديال الحامضات، يعني راه هما تقريبا علين كيلو. هادوك انا حكيتو غسلتهم مزيان بطبيعه الحال، وحكيتو في الحكاكه الغليظه على هذا الشكل هكذايا كامل بالقشره ديالو بكل شيء، ما تنقيه ما والو. من غير الا بان لي بحال هكا شي عضيم ولا شي حاجه تنحيدو عادي ماشي مشكل. هما باقيين واحد الجوج راني مقبايلهم تنحيد من العظومه. المهم على هذا الشكل هكذايا، يعني هذاك راه كيلو. غادي نضيف له انا 600 غرام ديال السكر سنيده. غادي نضيف له 600 غرام ديال السكر سنيده وغادي نحركو مزيان. غادي نخليه هنا حدايا فوق البوطاجي مره نبقى نحركو حتى تنشوف هذاك السكر صافي داب وبدا تيطلق الماء ديالو. عاد غادي نوضعو فوق النار ونكمل معكم باقي الخطوات. انا رجعت لكم الغزالات. هانتوما شوفوا الحامض كيفاش ولا مع هذاك السكر اللي درت ليه. ما تضيفوا له البنات لا ما لا حتى شي حاجه، خليوه حتى يذوب راسو تيولي على هذا الشكل هكذا. انا دابا وضعته فوق النار تكون متوسطه، نبقى هكذا مع التحريك حتى نشوف ان هذا الحامض هذا ولا تيطيب والكونفيتور ولا تيتعلك ويتعسل. في الاخير غادي نضيف له واحد الساشي ديال الفاني كتجي زوينه النكهه معاه صافي، وغادي نقدمه لكم ان شاء الله في الاخير. وضروري البنات ما تنساوش منين تتكون هذيك الرغوه او ديك الكشكوشه ضروري خاصكم تحيدوها باش ما تخسرش لكم الكونفيتور من بعد. هانتوما البنات انا راني ضفت دابا هذيك الساشي ديال الفاني. شوفوا دابا كيف ولا تيتغير اللون ديالو وحتى السمك ديالو ولا تيعقد. انا غادي نزيد، بغيتو يكون عاقد مزيان باش نبقى نستعملوه في التزيين ديال الطورطات والكيكات. غادي نزيد نخليه يطيب حتى يزيد يتعلك مزيان اكثر من هكذا. وعاد غادي نطفي عليه ونخليه يبرد شويه ونوزعه في القراي او ديروه في عوله بلاستيكيه تكون محكمه الاغلاق وخبعوه في المجمد. تيبقى كما هو ما تيوقع له حتى شي حاجه وما تيتغيرلوش المذاق ديالو. غير ما تحطوش حتى شي حاجه يعني اللي ريحتها مجهده بحال مثلا الحوت او اللحم الدجاج يعني بحال هكذا، لا حطوه في شي بلاصه اللي تكون فيها ما تكونش فيها يعني اللحوم ولا الاسماك. صافي انا غادي نستمر، غادي نزيد نخليه يزيد واحد شويه وعاد نطفي عليه ونقدمه لكم ان شاء الله. هانتوما البنات انا دابا كنت غادي نحضر واحد العصير وغادي نستعمل فيه المركز ديال البرتقال، بغيت نوريه لكم. شوفوا كيف كيجي، تيجي على هذا الشكل هكذايا. ممكن ديروه غير بالماء او اي فاكهه. انا هنايا عندي دايره الفريز هو باش غادي ندير. غادي نهز هكذا 2 معالق كبار. عرفتوا راه تيجي المذاق ديالو رائع رائع. دابا حيت نصور بيد وشاده بيد صافي. وغادي نطحن العصير ديالي، غادي نضيف له الماء بارد. غادي نجيب الماء بارد من الثلاجه ونضيف له الماء ودايره انا شويه السكر والفريز مقطع. كما قلت لكم اي فاكهه ممكن ديروها او غير المركز مع الماء وكيجي غزال غزال بزاف بحال هذاك
كي تيقولوا ليها بارده، اللي تيقولوا وجاده تيقولوا بارده، وبحال داك الشكل هكذاك تتجي لذيذه وهي تكون بارده وغادي تجي رائعه. هانتوما البنات، ها هو المربى ديالي صافي راه وجد. هانتوما شوفوا كيف جا، شفتوا؟ تنخليه حتى تيتعلك مزيان، راه مازال يبرد ويزيد يتقال اكثر من هكذا. المهم شوفوا حتى اللون ديالو كيفاش تغير، والمذاق ديالو ندقتو جا غزال، المذاق ديالو فن. غير جربوه على ضمانتي، راه تيجي زوين. وكما قلت لكم تستعملوه في الكيكات، في الطورطات تيجي غزاله البنات. في الكيكات تجي الكيكه معلكه، الكيكه ديال هكا اللي تضيفي فيها المربى كيجي معلك زوين. صافي دابا انا غادي نطحن العصير ونرجع باش نقدم لكم المربى ديال الحامض.